عندما ترى هذه المركبة في الطريق، يجب عليك إفصاح المجال لهم، لأن في الغالب من يقود هذه المركبة مطانيخ، ومعنى مطانيخ أنهم لا يبالون لأحد. يا سمو المجد، هيا اصعد النجم الثريا واترك العالم هنيا. يا ابو باسم في ثراها افتتح حفل المراسم باجمل ايام المواسم، باسمك وباسم ام باسم واتحدى واتباهى، في سما الوصفة تفرق بالجواهر والزمرد. هذا انقطع من هناك جبناه يا ابوي، فحطنا. تاير انقطم والشوف توحد. انقطم هذا. لا. هاي الاجواء الحلوه، الاجواء الحلوة هنا قاعدين. شوف الاجواء. هاي السفرة الحلوه، الاجواء الحلوة هاي، هاي هنا. نص الشارع قاعدين، نص السريع. هاي السيارة هنا، هاي واقفة مثل الصقر، شوفوها. مثل الصقر بس طايحة بالجو. بس بدون تاير، صقر بدون جناح. هاي من انت فيتر وتعطل بالطريق. هناك طار التاير، هناك وصل. وهنا جبناه، هنا جبناه التاير مني. لا، على قلبك. هاي انقطمت، هاي ايش قطمها ما ادري، هاي ايش قطمها ما ادري، هاي فولاذ.